جدي، عوفني. ريض توخر لك، ريض ريض عمي، خلونا نستفهم الحالة ونتيقن. ماكو تيقن، هم جتاله ولازم ناخذ رؤوسهم اليوم، ما ينو عنا. ولك جبال ابويا، ولك حميد راحة وبالي. عوفك حتى يما يا يما، اريد دم ابني، اريد دم ابني، ولك اريد جبالها بنيه، ولك جبالها يما، جبالها يما. اليوم يوم هم طوايف ما تنفسني. ولكم صبروا ابويا، صبروا، والناس راح تطلب عطوه. ما اريد عطوه، ما اريد عطوه. عطوتي ايش علي؟ عطوتي ولك، عطوتي ايش؟ وش قمر يما، قمرة تعالي يما، وتخوش توسد الغمرة يما، والقمر يثارب لي يما، ولك حميد يما، ولكم يما يما. ولك حميد، حميد ناره محفوظ، ولك بس صبروا علينا، خلونا نفتهم راسنا من شاشنا. ما ينو عنا عم حنين، ما ينو، ما ينو. اقعد عمي، اقعد. ايه النشامة يا شايلين همي ومطفي جمرة فؤادي يما، ولكم اخوكم وابن عمكم صابت طلقات بين شرهان. اريد ثار ابني، اريد دم ابني، اريد ثار ابني. كافي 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 ابويا، كافي تهيجي الناس، بنت كافي. ايش مدريش ال شرهان هم السبب، ايش مدريش، ايش مدريش ال شرهان هم السبب. حميد انصاب بشوزني، والكلام اللي سمعناه يقول. شو يقول؟ ولك شو يقول؟ شو يقول؟ ابني راح مني، تحكي لي حكايات ما حسن حظها. اريد ابني، اريد ابني. تريدون نسكت، ما نسكت. ولكم ردوا ردوا. عوفنا، ردوا. خلينا. ابويا ردوا، لا باكر ردوا. ولكم اتقوا الله، مصابنا جلل وخسارتنا ببنا كبيرة، بس ما نرضي بالشبهات. غند غند، ان بعض الظن اثم. حايف جر مرتك حايف. يلا ابويا، يلا انت ردوا ردوا ردوا، يلا. ما رد. اجبارك وانت اجبارك، يلا ذب سلاحك وردوا.